سلام سلام يا البنات، ان شاء الله تكونوا بخير على خير ان شاء الله. راني في شحال ما درت لكمش فيديو. اليوم قلت ندير لكم فيديو مشروع مربح لهذا العام والناس كاع راها ديرة ومربح بزاف، والا وهو صنع اكسسوارات الشعر للاطفال و même الكبار تاني. هو مشروع ما يطلبش دراهم بزاف ومربح في نفس الوقت. كما هادو مساسيك صراحة كانوا عندي بزاف الحمد لله، كل زويجتين والموديل تاعها. شوفوا شابين، كانوا هنايا بزاف عندي les modèles. راه عندي commande هنايا تاع في ال noir، هاي الحبة تاعها noir، هذه الحبة تاعها ovale. نستحقوا les strass des fois نبغوها كنزوقوا بالاستراس كيما هذه الحمراء. شوف كنت دايرت لها بال strass. commandيت تاني في الالوان هذه الحمراء، 200 حبه 25000، 200 حبه 25000. وهذه في الكحل doré في ال bleu. شوفوا les couleurs غير شابين في ال bleu تاع la goutte ماشي تاع ovale. هذا ماشي ال bleu، عفوا vert، ال vert هذا ال argent. وهذا ال bleu gauloise كما يقولوا له. شوفوا بزاف شباب بزاف. هاي صراحة صنعت مساسيك تاني بهادو راهم راحوا، صنعت بزاف صوالح. و commandيت تاني هادو serre-tête، راني صانعه منهم هادو ال serre-tête، من بعدها نديركم فيديو ان شاء الله، نديركم فيديو live ان شاء الله. وهادو ال serre-tête هادو بثمن معقول جدا. وصراحة راه زاد بعث لي تاني هو من عنده هادو زوج الكولات تاع B 700، هو من عنده حجم كبير، الله يعطيه الصحة. اذا نروح نستعملو. زيدو تاني هادو مساسيك هادو قال يديروا 2000 ولا 3000، مش عارفه شحال حسبها لي. عطاني 20، انا commandيت عليه 10، مسكين هو زاد تاني بعث لي 20، الله يعطيه الخير. يلا مع بعضياتنا نديرو هاد la commande. السلعة كاع complet جاتني 270,000، وبلا livraison هنايا الوهران خلصت 50000 مع AZ ولا X ZR Express هكا ولا. يلا مع بعضياتنا نديرو هاد الاكسسوار، نديرو فيه هذا ال papier. راح ندير كولا ندير كمية مليحة. هذا مشروع بزاف مربح، وخاصة رانا في شعبان، الناس تبغي تشري لولادها، الناس تبغي تعيد لولادها بكري. نتوما ماذا بكم صنعوهم ووجدوهم، حطوهم في المكتبات، حطوهم في كل بلاد عندها هذيك اللي يخدموا طوابل في كل بلاصة يتباعوا، parce que سلعتك هي اللي تهدر عليك، سلعتك هي اللي تهدر عليك. كل حاجة راني دايرت لها زويجتين هادو اللي dessin انايا جبتهم من راسي، وكاين اللي شفتهم هاك وهاك كيما هذا انايا جبته من راسي. مع هاد الوريقات قلت لكم بلي شريتهم من AliExpress. هذه جاتني 50 ورقة même pas 20000. هاي là c'est bon، نخليها واحد ال période ونبدا نخدم. راح ندير واحد الورده نضغط عليها مليح مليح. هادو المساسيك ينتباعوا 20000 لزويجتين. انايا دركا راني نبيع فيهم 20000، كل وحده شحال تبغي تبيع. هما صراحة يتباعوا غالي لانه هادو الاستراس حر، ولكن انا دائما نبغي نقص شوية في السومه باش هكا الناس تقد تدي وما تجيهمش غالي. الكولا لازم عليكم تم تبلعوها والا غادي تيبس لكم. يعني حاجة سهلة وما تاخدش من وقتكم وتجي classe والناس اكيد تعجبهم وتديهم. صنعت بزاف les modèles بزاف شابين، الناس غير شافتهم داتهم الحمد لله. نبدا نعمر في الفراغات هادو. واش رايكم؟ بزاف شابين. نبدا نضغط عليهم. اذا هي normalement نخليها شوية قد ما تيبس ونبدا نمقص. مادام راني في الفيديو اللي قليل نخدم خفيف، عفوا راح نمقص كاع هاد الزوائد. راح نمقص كاع هاد الزوائد ومن بعدها هنايا نقدر ب briquet نحرقهم هادو كاع الزوائد باش يجوني كيما هاك ما يبانوش. هادو كاع راني حارقتهم. هادوك الزوائد ما يبانوش، شوفوا. ومتين متين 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 بزاف solide. من بعدها في la finition نقدر بالكولا تاعي وندخلها هنايا. مادام هذه هنايا ال tube تاعها ندير هنايا هكا ونبدا باش يزيدوا يلصقوا مع بعضياتهم. انا هنايا غادي نحبس الفيديو هنايا بشوية، نخليهم قد ما يبس ونعاود نقلع الفيديو. هاني وليت لكم يا البنات، راه يخدم. وها راني وليت لكم يا البنات، هاني صنعت هادو الزوجتين بعد ما قلت لكم لي غادي نحرق هادو الزوائد اللي منا ومنا. دوك راني دايرة الكولا في هذا المساك، غادي نلزق هادي هنا. نقعد داركا un bon moment، نخلي هادي شوية تبرد ونعاود نلصق هادي. voilà يا البنات، شوفوا كيفاش خرج لي المساك. هي مازال ما يبس، ولكن شوفوا الروعة تاع هذا المساك، والله اناقة بزاف. ومانيش صانعه غير هاد المساسيك، صنعت ثاني بزاف les modèles. كاين هاد ال serre-tête في ال bleu هادي، شوفوا كشابه. وكاين هادي في ال noir simple très classe، تجي مع كلش noir وال doré.